لا تروحون البحر وانتوا حاطين من هني لهني ماركات، لابسين كل القلادات اللي بالعالم، وساعة مثلا ما تكون يعني تجي وايد شكلها اوفر، يعني لا تبهرجون وايد حق البحر. يعني قاعدة أطالع في أشياء غريبة قاعدة أشوفها صراحة، يعني من فوق لتحت، ما ألفي وايد صار مؤذي للعين يعني. ومثلا يكون شيء مو حق بحر، بس إنه بيورونكم إن إحنا أغنياء الأرض، فيون يلبسونها بالبحر، ترى مو حلو. صدق قاعد طالع قاعد أقول إيش صاير. ساعة فل دايموند، لابسة لاف ولابسة لا ما أدري شنو ما أدري شنو ما أدري شنو، كلها فل دايموند على البحر. ليش؟